وانتم الدراري ركزوا معايا هنا باش تفهموا اكثر. هاد ال marché هو كيف كتشوف، هو هنا كاع مربج كاع مرون، ما كيبينش لك ال marché فين غادي، ما كتعرف ت analyser. كاين بعض الناس مثلا كتلقاه كيبغي يدير شي rectangle على هاد الشكل هكا. انت كي بيقول لك راه كاين واحد ال support هنايا مثلا من هاد الجهة هادي حتى لهاد الجهة هادي par exemple هكا، ولا ما كتبقاش كتعرف ال price فين غادي مزيان، لا شي هادشي مرون، واش فهمتيني؟ وركز دابا معايا مزيان، شوف لي كيفاش انا غادي نقي هاد ال chart هذا، ونفس الشيء بغيت ديرو حتى في ال chart ديالك. ركز معايا مزيان. اول حاجة كنحيد انا هاد les marchés هادو، ما ليقينش ليا هادو كاملين، هادو ما كنخدمش بهم اصلا. نحيد هذا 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 وهذا وهذا. المهم دابا هو انا ولا عندي خاوي ياك. هنا في هاد الحالة انت شنو باغي دير؟ باغي دير دوك les marchés اللي انت كتخدم بهم، سواء forex سواء ال metals ولا ال futures ولا اللي بان لك انت سوقك هذاك. اول حاجة فاش نبغيو ن analyser اشنو كندير؟ ركز معايا مزيان. كنسد هذا، كنسدو، فهمتيني؟ اشنو كندير ثاني في ال chart؟ انا شخصيا ما كنحملش ديك الخطوطه هنايا، خط هنا خط هنا خط هنا، ما كنحملش انا هادشي. كيفاش غندير تا نحيدو؟ غتجي لهاد الفوق هنا بتلقى، ها هي بتلقى ال paramètres تاع ال chart، وغتجي لهاد البلاصة هادي تنزل الكانفاز، ها هي هنايا، تدخل لهاد ال background هادي لهنايا. كاين اللي بغى البيض كيخلي البيض، الا كنتي باغي البيض بتحيد، وانت باغي تحيد هذوك الخطوط اللي هنايا كتبعهم بنفس اللون. ها انت شوف، ها الاول مشى، ها الثاني مشى، هاو شتي دابا كي ولا كيبان. ركز معايا، ولا ال chart دابا كيبان نقيقي. بلاتي نزيدو نكملو مازال. انا كنقول للناس بدلوا داك اللون ديال ال background، حيدوه وديروا هذا اللون هذا اللي غنوريكم دابا، ولكن بلاتي دابا ندوز ليه من بعد. هنايا عندي ال volume، انا ما عندي ما ندير بال volume، انا clique هنايا وغندير باش نحيد l'indicateur، هاي طن وبنحيدو. دابا بالنسبة لهاد الرسومات داكشي تا هو نحيدو باش نعاود من الاول. ها انت شتي دابا لهنا هو دابا بدا كيبان نقي، شتي بدا كيبان شوية واضح. الخطوة اللي من بعدها كنقولها للناس، كنقول لهم بدلوا الالوان تاع ال candles، ما تخليش دوك اللوان داك الخضر والحمر حيت تيأثروا على النفسية. انا كنقول الناس حيدوهم. غتجي لهنا بطبيعة الحال، غتجي ال symbol هي اللي هنايا، غتبدا تبدل. انا بحال دابا نجيو مثلا نشوف اللوان اللي انا داير، ها هما اللي داير، انا داير الكحل وهذا الخضير هذا على هذا الشكل. ها انت غتجي لهنايا غدير داك الخضير ها هو، غنجيو ثاني لهنا غنديرو هذا الخضير، غنجيو ثاني لهنا ندير دوك حيل هكا، غنجي لهنا ثاني هاد الزرق، واش الزرق هذا ولا خضر؟ انا مخربق. ها انت شتي دابا كيولا كيبان ال chart، شتي دابا بدا كيبان فيه ديك النقاوه شي شوية. انت اختار الوان اللي بغيتي، بغيتي هاد الزرق والكحل ديرو، بغيتي الكحل وال gris حتى هو ديرو، بغيتي مثلا بحال البارصا الاحمر والزرق ديرو، بغيتي شي، المهم اللي بان لك نتايا. انا في هاد الحالة ما كنبغيش هاد الضو هذا اللي تيكون هكا بيض، هذاك ال background اللي تكون هكا بالبيض، انا ما كنبغيش كضرني في عينيا. غنجي لهنايا، غنجي ثاني الكانفاز هي اللي عندي هنايا، غنجي لل background هي لهاد البلاصة هادي. اشنو غادي دير هنايا؟ غنجي ن cliquer على هاد اللون هذا، ن cliquer على هاد البلاصة ديال هنا ديال الزائدة ديال هنايا، وغادي نبقى هكا تنحرك غير هكا شوية حتى كيبان لي داك ال marché على اللون اللي انا باغي. كاين اللي بغا هكا بالكحل، هذا ما كيعجبنيش انا هكا، انا كنبغي هكا شوية فاتح. ركز معايا مزيان، هنا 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 حتى لهاد البلاصة هادي. من بعد كيولي ال chart كيبان على هاد الشكل هكا رديتو البال. دابا شنو في هاد الحالة هادي؟ عندي داكشي ديال دوك les marchés اللي انا كن analyser هم على اليمين، كنسالي كنحيد هكا. وركز معايا مزيان، الخطوة اللي كندير قبل ما كنبدا كن analyser، كنشد عندي هاد اللعيبات هادو اللي عندي هنايا، هما هاد ال tools هادو اللي عندي هنايا، كنشدهم كنحطهم على هاد الشكل، تنوجدهم هكا، تندير تن cliquer على ديك النجمة اللي كيكونوا معاطين، كت cliquer عليها وكتعمرهم هنايا، كتختار داكشي اللي بغيتي. الا قدرتي انك ت copier هادو اللي عندي انا هنايا، هادي كندير تنحسب بها ال pips، شتي عندي هنايا، هادي كنزوق بها هكا الا باغي ندير شي حاجة. عندي ثاني هادي الا باغي ندير مثلا الفيبوناتشي، استراتيجية الفيبوناتشي. عندي هادي تاع les textes الا باغي نكتب شي حاجة. l'horizontale عندي حتى الا باغي ندير هكا مثلا شي support بغيت نديرو هكا خفيف، حيت دابا كنديرو ب l'horizontale، ولكن كنركز انا بزاف على ال rectangle. عندي ال trend line ها هو كنحتاجو حتى هو ضروري. عندنا الفيبوناتشي حتى هو، عندنا ال rectangle كنقول للناس انهم يديروها في هذا اللون هذا، اللون هذا تيجي شوية compatible مع هذا. ها انت شتيها، هذا اللون هذا تقدر دير هذا، ها هو الكحل كاع فيهم. وبالنسبة لهذا الكادر هذا غتجي لهنايا، اجي لهذا الكادر هذا حتى هو كحلو، غادي يكون بحال هكا. المهم تا copier هادشي اللي انا داير لا عجبك هاد اللوان هذا. غتجي ثاني هادي تاع ال sell، ها هي اللي هنايا كتلا بهاد اللون هذا، ها انت هو اللون الاخراني، وهنا كترى في ال level تاع 36%، ها هي شتيها في اللون تاع 36%. بالنسبة لهاد اللون الاخر عندنا هنا في 30%، ها هو في هاد اللون الزريق في 30%، اللي بغى زعما اللي بغى ي copier هادشي اللي عندي انايا. وهادي بطبيعة الحال تاع ال buy حتى هي الا عجبتكم هكا copier coller كيف تنقولوا حنايا، ها هي بيتير هاد اللون هذا اللي كحيل هكا شوية، ال level بيتير 41. هنا في TP بغيتي 67، شاف هاد اللوين الزريق، صافي. واش فهمتيني؟ انا اول حاجة مع كنسالي كنجيبها كنحطها لهنا في هاد البلاصة لتحت. وشنو هما الحاجات اللي كندير قبل ما نبدا كن analyser؟ كنشوف les time frames اللي انا باغي، بحال مثلا 4 ديال السوايع، كنشوف 4 ديال السوايع وكنزومي ال chart. واش فهمتيني؟ تندير 4 ديال السوايع وكنزومي ال chart. من بعد كنبدا كنماركي مثلا دوك ال support، résistance مثلا بحال هكا، باش ديك الحاجة كاع تقدر كاع تهبطها حتى لتحت هنا الا بغيتي. ها انت بغيت ندير مثلا شي support هكا ولا شي حاجة وكنحط المسائل ديالي. يعني بهذه الطريقة هادي شوف النقاوه كيفاش كتبان في ال chart. واش فهمتوني؟ يعني هادشي هذا كيبان نقيقي وزوين. الناس اللي بغا يديروا هادشي هذا كيف قلت لكم يكوبيو، يديروا زعما copier coller. الناس اللي بغاو مثلا الالوان الاخرى انا نخلي لكم شي الوان كنت نخدم بهم هكا في قبل. ها انت شوف هاد ال chart هذا اللي عندي هنايا، هو داير بالكحل وال gris كيف كتشوف هو هنايا. الاخر مثلا كتقدر انك دير stop loss بالخضر او لا بال gris اللي بغيتي نتايا. صافي، بحال هكا كتكون عندك واحد الرؤية واضحة على ال chart، كتولي ال chart صافي كتعرف فين غادي. واش فهمتونا الاخوان؟ يعني هكا داكشي تيكون واضح وباين. وحاجه اخرى الاخوان، عندنا هاد البوطونات تاع ال sell وال buy اللي كيكونوا هما هنايا، هادو انت ما عندك ما دير بهم. واش فهمتيني؟ يعني يقدر انك تحيدهم طن وبتحيد هادشي هذا. حاجة اخرى الاخوان بغيت نقولها دابا، اللي هي كاين الناس كتلقاهم كيحلوا مثلا position هنايا، كيجي كيحل مثلا position اخرى هنا. انا نعطيك واحد المثال باش تفهم، position هنا، الاخرى ثاني هنايا، الاخرى هنا، exemple هكا. فملي كتجي كتشوف هنا على اليمين، هاد الجهة ديال اليمين هنا في هاد الارقام هادو اللي على اليمين، هادو اللي هنايا، كتبدا كيبان لك هادوك قوة الخطوطه بزاف تما. شتي؟ ها انت ركز معايا دابا، نبدا كنحيدهم وما يبانوا لك. ها انت شوف، شتي كيبان هنا خاوي. علاش انا كنخليه خاوي؟ باش سميتو، باش ملي كنكون مثلا كنبغي نحط ال pips ديال مثلا شي entrée، ها انت باش نحيدها باش يبان لكم داكشي اوضح اكثر. فاش كنبغي نحط stop loss مثلا عندي في الميطا او لا مثلا دابا يلاه بانت الاخرى ال plateforme الجديدة تاع DXtrade، مع كنبغي نحط كيولي كيبانوا لي الارقام هنا واضحين. كنجي مثلا كنحط stop loss، هو باين ليا في هذه النقطة هذه هنايا، l'entrée هي باين عندي بهذا البيض هذا، ها هو كيف كتشوفها هي 0.57 512، TP عندي محطوطة هي هنايا. شتيها هنا تيبان داكشي واضح، ما كنبقاش كنقلب هنا ونحسب هنا وما عرفتش نفرع راسي مع هادشي. واش فهمتيني؟ هنا هادشي كيبان لك هكا نقيقي وزواون، كيبان ال chart خاوي، l'analyse ديالك مزيان وكلشي زواون. بالنسبة لهادشي هذا الاخوان كيكون بحال قلتي كيأثر لك هنا تيأثر لك في ال position ديالك. وانا كنقول لك من الاحسن انك دير هادشي هذا اللي انا كندير دابا. الا جيتي تشوف راه ال chart عندي كيبان نقيقي دابا، يعني كلشي واضح. واش فهمتونا الاخوان؟ المهم هذا ما كان الدراري و peace. اللي بغى التليجرام وداكشي نخلي لكم واحد التصويره هنايا، وقف الفيديو تا وكنشوف كلشي، وراه كلشي كاين في ال description و peace.